ما هو الفرق بين العرق المستكي والمستكي أي بدون كلمة عرق؟ كما تلاحظون لدينا اسمين وقرينتين، إحداهما عرق جنار المستكي والقرينة الأخرى للمستكي. نلاحظ أن عرق جنار المستكي يتحول إلى لون حليبي بعد إضافة الماء للعرق، بينما في المستكي فإنه لا يتحول إلى لون حليبي، وهذا هو الفرق بين العرق المستكي والمستكي. الفرق هو أن عرق جنار المستكي يحتوي على الحبة الحلوة أو ما تسمى اليانسون إضافة إلى علكة المستكي، وهذا اليانسون هو الذي يحول لون العرق إلى حليبي. وبحسب المواصفة العراقية فإن العرق يجب أن يتحول إلى لون حليبي بعد إضافة الماء له.